كده بقى بعد ما خلصنا كده الحلاوه اهي. بصوا دي الحمصيه ودي السمسميه اهي ودي السودانيه اهو. بصوا بصوا اهي ده برضو كده. دي بقى شوفوا عملنا طبق ما شاء الله قد ايه. دي القشطه بس لسه ما جمدتش، ما تجمد هقطعها برضو معاكم. هنا بقى الملبن الاحمر اللي احنا عملناه امبارح اهو اهو. دوت مسك بس العيال ما عندهمش صبر اهو، ما عندهمش صبر على ما اهو. لسه فاضل برضه تاني كمية اهي تاني اهي، بس انا مش هقطعها بقى دلوقتي، هقطعها في الجزء ده كده. وده الملبن الابيض اللي احنا عاملينه برضه مع بعض اهو. لما يجمد هو والقشطه شويه هقطعه واوريهولكوا برضه. ودي كانت الحاجه بتاعتنا النهارده اهي اللي احنا عملناها مع بعض. الملبن حاجه اهي بقيتها، في حاجات لسه بتجمد، لما تجمد هوريها لكم. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسيش تدعميني بلايك او شير.